السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بجميع تلاميذ السنة الثانية بكالوريا. اليوم في هاد لاسيونس إن شاء الله غنشوفو ان اكزيرسيس ان دوزيام اكزيرسيس في هاد لا بارتي ديال اون سويت نيميريك لي افيك اون فونكسيون بعد ما درنا لو بروميي اكزيرسيس. يلا نبداو على بركة الله. نشوفو اف دو اكس لا فونكسيون سويفونت ديفيني هنا سور ار، يعني الدومين ديفينيسيون ديال هادي هو ار. مونطري que la dérivée f' de x est égale x sur 2 racine carrée de x au carré plus 3. Ça fait une double première question. Question 1. Il y a une la dérivée. On a f de x. F de x. 1 sur 2 racine carrée de x au carré plus 3. Alors, on a équivalent f' de x. Alors, ça veut dire 1 sur 2 racine carrée de x au carré plus 3 prime. نشوفوا prime ديال هذه 1 sur 2 racine carrée de u racine carrée d'une fonction prime يعني كتساوي داكشي الضغط ديال لا racine carrée sur 2 racine carrée de f. يعني الضغط ديال لا racine carrée شنو فيه x au carré plus 3 prime sur كيضرب 2 racine carrée de x au carré plus 3 égale 1 sur 2 fois x au carré prime, il y a 2x, 3 prime, يعني 0, les 2 x au carré plus 3. كتمشي لي واحد جوج، هاد جوج مع جوج كتساوي x sur 2 plus 3. يعني هادي هي f prime de x. راه لقينا f prime de x كتساوي x sur 2 racine carrée de x au carré plus 3, quel que soit x, appartient à R. C'est bon. Dresser le tableau de variation de la fonction f sur R. Dresser le tableau, je vous donne le signe d'IL dans R. Quand est-ce que s'annule f' de x? باش نديرو الطابلو دو فارياسيون نشوفو او s'annule f' de x باش نديرو الطابلو دو سين ديال f' de x نشوفو طابلو دو فارياسيون. On a f' de x est égal à 0 implique x sur 2 racine carrée de x au carré plus 3 est égal à 0. إلا كان شي حاجة فيها البسط في المقام كتساوي صفر يعني اوتوماتيكمون غيكون عندي البسط هو اللي كيساوي صفر x est égal à 0. حيت المقام ميمكنش يساوي ليا صفر. دونك هنا هادي s'annule en x est égal à 0. نمشيو دابا نديرو الطابلو دو سين ديالنا. تكون x هنا تكون موال لانفيني حيت الدومين ديفينيسيون هو موال لانفيني تال بلس لانفيني وتكون 0. هنا f' de x قلنا s'annule en 0 وعندي لي فارياسيون دو اف دو اكس. عندنا ا droite لا ا gauche دو 0 عندنا على اليسار غيكون لوبوزي دو سين دو ا. فين هو لو سين دو ا؟ هو واحد، لوبوزي ديالو هو موان. هنا ب بلس غتكون دي كرواسونت، غتكون كرواسونت. ونشوفوا ليماج ديال 0 شحال كتساوي ليماج ديال 0. هنا الا عوضنا غتولي راسين كاري دو 3 sur 2. هذا هو الطابلو دو فارياسيون. قال لك مونطري كو ليماج هاد ليماج دو لانترفال 0 1 au borne de 1 il est ouvert. عندنا ouvert inclus dans l'intervalle 0 1. يعني غنشوفوا هاد الانترفال ليماج ديال هاد الانترفال inclus في 0 1. نحسبوا ليماج ديال هاد الانترفال نشوفوا واش كاين هنا في 0 1. يعني نحسبوا ليماج ديال هاد الانترفال ونشوفوا واش كاين هنا في 0 1. بي اف 0 1. Joue d'abord la fonction est-ce qu'elle est croissante ou bien décroissante dans l'intervalle 0 1. Bien sûr il est continu l'intervalle 0 1. فين هو 0 هو واحد غيكون هنا. يعني هذه il est croissante يعني كنخلي له سونس، كنخلي لوردر سونس، كنخلي عندهم لو ميم سونس ما كنبدلش. اف 2 اف دو 0 شنو قلنا قبيله هي راسين كاري دو 3 sur 2 و اف دو 1 الا حسبنا اف دو 1 هي 4 هي راسين كاري دو 4 هي 2 واحد على 2 fois 2 سي 1.
دو استنتاج نهائي اف ديال 0 1 راه هي انكلو يعني اللي هي هذه اف ديال 0 1 اللي هي هذه راه انكلو دون 0 0 1. C'est bon. هذه هي لا كيسيون بي. قلنا اون سويت نيميريك افيك اون فونكسيون تيكون لو ميم انشينيومون، يعني في اللو كيعطيك واحد لا فونكسيون من بعد هنا غنخدموا بواحد هذه لا ترويزيام كيسيون، يعني غتبان واحد لا سويت. هاد لا سويت ملي غتبان غنربطوها مع لا فونكسيون تيكون لو ميم كيسيون. خصنا نديرو بزاف ديال التمارين باش نعرفوا الطريقه باش كيخدم باش كيخدم التمرين دون سويت نيميريك لي افيك اون فونكسيون، حيت هذا اللي كيكون عندنا في الفرض. لا كيسيون بي ساليناها. نمشيو دابا لا كيسيون 2. لا كيسيون 2 قال لك résoudre dans R l'équation f de x est égal à x. f de x est égal à x. résoudre dans R l'équation f de x est égal à x. غنديروها. Deuxième question. f de x est égal à x implique شحال كتساوي f de x هي 1 sur 2 x au carré plus 3 est égal à x. بغينا les résolutions de cette équation dans R. هاد 1 sur 2 ندير الطرف الاخر غيولي 2 fois x égale racine carrée de x au carré plus 3 égale 2x. وغنرفعوا لو كاري لهنا ونرفعوا لو كاري لهنا. اذا رفعنا هنا لو كاري غتولي x au carré plus 3. اذا رفعنا لو كاري لهنا غتولي 4x au carré. وغنجيب كلشي لواحد الطرف. يعني x au carré moins 4x au carré plus 3 est égal à 0. Moins 3x au carré plus 3, الحساب x au carré moins 4x au carré est égal à moins 3x au carré est égal à 0. Implique. هنا نديرو factorisation par moins 3. ندير moins 3 facteur. غتكون x au carré moins 1 est égal à 0. هنا برودوي يعني واحد فيهم كيساوي 0. يعني بطبيعة الحال moins 3 n'est égal pas à 0. يعني هذا اللي كيساوي ليا 0. باش تكون l'équation vérifiée غتكون x au carré moins 1 est égal à 0. équivalent x au carré est égal à 1. يعني عندنا دو سوليوشن. تكون عندي x est égal à 1 و x est égal à moins 1. يعني لي سوليوشن اللي غيكونوا عندنا تكون عندنا moins 1. يعني هذا هو la résolution de cette équation f de x est égal à x dans R. Pour que x appartienne à R. هادشي كله x appartient à R. Montrer que f de x est plus grand que x. f de x راه كبر من x في هذا الانترفال. غنبينوها. يعني شنو هي f de x كبر من x هذا الانترفال؟ يعني بحال قلتي هذه هي لا بوزيسيون غولاتيف. قلت لكم لا بوزيسيون غولاتيف راه كنحتاجوها في هذا ليكزيرسيس لي افيك اون فونكسيون دون سويت لي افيك اون فونكسيون. كنحتاجو لا بوزيسيون غولاتيف وعندنا لا مونوتوني دو لا فونكسيون. فين هي لا مونوتوني دو لا فونكسيون f؟ هي هذه لا مونوتوني دو لا فونكسيون f. راه قلنا إلي كرواسونت فين؟ في 0 1. دابا on va s'intéresser à l'intervalle 0,1 par la suite. On a dit la position relative et la position relative de ma fonction avec la droite d'équation y est égale à x. يعني غنقولوا f de x بين ان cf راه كاينه فوق المستقيم ديال المعادله y est égale à x. montrer يلا نديروا لا ديمونستراسيون ديالنا. يعني montrer que f de x est égal à x غنقولوا انا b. دابا لا كيسيون b montrant que f de x strictement supérieur à x implique f de x moins x à 0. نبينو نحسبوا f de x moins x ونبينوها كبر من 0 pour que x appartient ما نساوش هذه à 0 à هذا l'intervalle 0 1. ما نساوش هاد لا كونديسيون elle est très importante. نحسبوا هاد لا ديفيرونس on va étudier son signe dans هاد l'intervalle f de x moins x. f de x moins x غنحسبوا هذا. نبداو f de x moins x. f de x هي هادي 1 sur 2 x au carré
plus 3 moins x. يلا دابا نحسبوا هاد لا ديفيرونس. واش لو سين هذا كنعرفوه؟ لا ما يمكنش نحددوا لو سين ديال هادي، ضروري حنا نديروا عليها تعديلات نقادوها مزيان. من هاد لانترفال 0 1 لو سين ديال اف دو اكس موان اكس في لانترفال 0 1 خصنا نلقاوه بوزيتيف. هادي راه نقدر نكتبوها اوترومون راسين كاري دو اكس بلس 3 سور 2. راه هادي هي هادي موان اكس. كنجيو هنا كنوحدوا لهم المقام. الا وحدنا المقام غتولي 2، غتولي لنا 2 racine carrée de x au carré plus 3, on aura tous les deux 2x égale 2 racine carrée de x plus 3 moins 2x. دابا واش نقدر نحددو لو سي باقي حيت هذا بوزيتيف، دو راه بوزيتيف، ولكن 2x هنا، ولكن البسط راه ما يمكنش. داكشي علاش هنا غنفكروا نضربوا في لا فورم كونجوغي ديال البسط. شنو هي لا فورم كونجوغي ديال البسط؟ هي هذه، تولي racine carrée de x au carré plus 3 moins 2x. La forme conjuguée de la racine carrée de x plus 3 racine carrée de x au carré, pardon. Et racine carrée de x au carré plus 3 moins 2x plus 3 plus 2x. Plus, il y a la forme conjuguée de l'eau. On va tous les deux facteurs racine carrée de x au carré plus 3 plus 2x. يلا نكملو هنا نشوفو اف دو اكس موان اكس كتساوي هادي ايدونتيتي روماركابل ا او كاري موان بي او كاري، يعني هادي اكس او كاري بلس 3 موان 4 اكس او كاري سور 2 فاكتور راسين كاري دو اكس او كاري بلس 3 بلس 2 2x. x au carré moins 4x au carré هي moins 3x au carré plus 3 sur 2 plus 2x. مزيان. هنا f de x moins x. هنا pour 2x appartient à 0 à 0 1. يعني الانترفال هنا étudié هو 0 1. شوف دابا لو سين هادي في الانترفال 0 1. pour 2x appartient à 0 1 هادي المقام راه بوزيتيف بعدا حيت كاين بلس هنا، هذا بوزيتيف زائد هذا بوزيتيف نضربو في 2 كيبقى بوزيتيف، ولكن هنا عندي هنا moins 3x au carré plus 3. دابا عندي صعوبه باش نحددو لو سين ديال هادي moins 3x au carré plus 3. كاين صعوبه، نقدر نديرو دلتا. الا درنا دلتا ونديرو طابلو دو سين ونديرو طابلو دو سين ديالها، ولا نديرو التأطير ديال نطروها. يعني عندنا قلنا x راه كومبري اونتر، غيكون هنا او ايغال حيت هنا انترفال فيرمي، هنا انترفال اوفر 0 1. الا كان x ابارتيان 0 1 يعني x محصور بين 0 و 1، ولكن هنا انترفال، ولكن هنا ستريكت. غنضربو نديرو x او كاري 0 1، نرفعو هنا او كاري ونرفعو هنا او كاري حيت بوزيتيف، ونضربو في موان 3 x او كاري. الا ضربنا في موان 3 لي موان 3 ان نومبر نيجاتيف، الا بدنا في موان 3 ان نومبر نيجاتيف يعني غيتبدل لو سونس. غنضربو هادي في موان 3 كتولي 0 كتجيبها هنا، وغنضربو هادي في موان 3 كتولي موان 3 كتجيبها هنا، ونزيدو 3 على الطرفين. الا زدنا 3 على الطرفين moins 3x au carré plus 3. نزيدو هنا 0 plus 3 3، وهنا moins 3 plus 3 زي 0، يعني إلي بوزيتيف. هادي راه بوزيتيف. دو f de x moins x est positif pour 2x appartient à l'intervalle 0 0 1. Alors ce qui implique f de x à x avec l'intervalle. C'est bon? هنا جاوبنا على la question. هنا la question numéro quelle question هنا جاوبنا عليها. جاوبنا على la question 2b. شو la question 3. هنا la question 3 قال لك on considère la suite un définie par u0, le premier terme ديالها هو 0, et un plus 1 est égal à l'image de f de en, يعني l'image de en par la fonction f, quel que soit n appartienne à n, montrer par récurrence que un compris entre 0 et 1. يعني la récurrence كاينين 3 étapes obligatoires خصني نديرهم، 3 المراحل خصنا نديروهم. المرحله الاولى كنقولوا هي لا فيريفيكاسيون، المرحله الثانيه تنقولوا هي لا سوبوزيسيون الافتراض، والمرحله الثالثه تنقولوا لا كونكلوزيون. ولكن حنا غنجاوبوا على هذا باستعمال داكشي اللي شفنا باش نديمونطري
par récurrence que en compris entre 0 et 1. شنو غنستعملو هنا؟ غنستعملو لا مونوتوني. لا مونوتوني الرتابه ديال الداله اف لانترفال 0 0 1. يلا نشوفوا دابا لي زيتاب ا سويفغ واش ترد معايا البال بنفس الطريقه بلي زوطر اكزيرسيس، يعني دو سو جونغ اون سويت نيميريك لي افيك اون فونكسيون كتبقى نفس الطريقه. يعني ندير الاولى قلنا لينيسياليزاسيون ولا لا فيريفيكاسيون initialisation نشوفوا pour n est égal à 0, pour n est égal à 0, un u0 est égal à 1. Donc هنا u0 راه compris entre 0, u0 est égal à 0, pardon, هنا u0 est égal à 0 compris entre 0 et 1. S. Donc la proposition est vraie. Allez. Donc la proposition elle est vraie pour n est égal à 0. Je vous donne l'initialisation. هنا نديرو شي l'hérédité, افتراض, hérédité. شنو غنديرو في l'hérédité? Pour n appartient à n, on suppose que un entre 0 et 1, et on montre et on cherche que un plus 1, 0, c'est sûr quel que soit n, appartient à n. يعني نديرو هاد لا سيبوزيسيون اي اون فا شيرشي هادي. يلا نبداو دابا نطلقوا من لا سيبوزيسيون ديالنا. كتقول لي قلنا هادي يو ان 0 0. دابا هنا ما غاديش نديرو التأطير، ما غاديش ندير القضيه ديال التأطير ولا نديرو لا ديفيرونس باش نقدروا نأطرو يو ان بلس 1، حيت ما عنديش يو ان وما عنديش يو ان بلس 1، ما يمكنش. دابا نخدموا بداك الشيء ديال اللي شفنا في لا فونكسيون. شنو قلنا على لا فونكسيون اف؟ قلنا اف elle est strictement croissante sur l'intervalle 0 1. قلناها ولا ما قلناهاش؟ قلناها. شفناها هنا في لا مونوتوني. شفناها لا مونوتوني رجع التابلو دو فارياسيون دو لا فونكسيون f. يعني غتلقى strictement croissante في 0 plus l'infini au 0 1 inclus dans l'intervalle 0 plus l'infini. دو غندخلو هنا f. الا دخلنا هنا f شنو غيوقع؟ يعني الا دخلنا هنا اف ودخلنا هنا اف ودخلنا هنا اف واش غيتبدلوا السونس؟ لي سونس ما يتبدلوش، ما غاديش يتبدلوا، حيت علاش؟ لا فونكسيون اي كرواسونط. غتولي اف ديال يو ان، نديرو هنا لامبليكاسيون ديالنا تكون اف دو 0 هنا اف دو يو ان هنا غتكون اف ديال واحد. و اف دو او ان شنو هي اف دو او ان؟ هي هادي هي يو ان بلس 1. Alors, غادي كترجع un plus 1 compris f de 0 هي racine carrée de 3 sur 2. و f de e1 f ديال واحد هي واحد وكنرجعوا لهنا كنقول هاد racine carrée de 3 sur 2 راه كبر من 0. الا كانت هذه كبر من 0 كنستنتجوا باللي un plus 1 هنا كتكون واحد، هنا كتكون 0. وبينا et on cherche بينا par récurrence، بينا باللي un compris entre 0 et 1 par récurrence. درنا لي دو بروميير ايتاب. شوف دابا لا بروميير ايتاب عاديه، ولكن لا دوزيام ايتاب ما كديرش بالطريقه اللي درنا في لي بروميير اكزيرسيس. ليكزيرسيس اللي درنا الاولين ما كديرش بنفس الطريقه. هنا ملي كتكون اون سويت نيميريك لي افيك اون فونكسيون، ملي كتمشي لا فاز ديال ليريديتي رد البال. ملي كتبغي تبين هذه غنبينوها بلا فونكسيون، يعني بلا مونوتوني ديال لا فونكسيون. يلا لا ديرنيير ايتاب هي لا كونكلوزيون. La conclusion, n appartient à n. D'après le principe de la récurrence,
on conclut que UN 0, 1 pour tout n appartient à n. C'est bon? Il y a la question 3. On va étudier les variations de UN. Il y a les variations de UN. UN, est-ce qu'elle est croissante ou bien décroissante? On va voir les variations de UN. On va la différence UN plus 1 moins UN. On va faire le signe de ce que nous avons fait. ولكن في هذه الحاله ما نديروش هذيك الطريقه حيت ما عنديش UN plus 1 وما عنديش UN. انا غنخدموا لا بوزيسيون ريلاتيف. غنخدموا بهذه يلا شوف معايا الطريقه باش غنجاوب على لا كيسيون بي. لي فارياسيون شوفوا UN واش هي كرواسونت ولا ديكرواسونت. غتقول لي نقطه الانطلاق ديالنا شكون هي هذه؟ تقول لي اون اف دو اكس راه سوبيريور اكس فين pour du x appartient à 0 1 ما ننساش هذه في هذا الانترفال. دونك غتكون اف دو اكس موان اكس à 0 دائما فهنا et on sait شوف دابا et on sait et on a et UN راه عندنا UN راه entre 0 et 1 يعني شنو معنيتها؟ الوغ راه حتى UN راه حتى appartient à l'intervalle 0 0 1. إلا كانت f de x moins x supérieur à 0 pour tout x appartient à 0 1 يعني الدور داكشي اللي كدير ليا x هو اللي كديرو UN حيت بجوج بهم appartient لو ميم انترفال. دو غنديرو f نعوضو x ب UN moins UN. قلنا هادي لي فارياسيون دو UN كنبينو بلا بوزيسيون ريلاتيف وداكشي اللي كنديرو فيه دابا. شنو هي f de UN؟ هي معطيه هنا هي UN plus 1 moins UN supérieur à 0. Alors, ce qui implique UN plus 1 supérieur à EN. UN est strictement croissante. درنا strictement croissante. On dit les variations, c'est la question B. D'abord, on va la question C. Il montrer que la suite UN est convergente. باش تكون واحد la suite convergente, c'est-à-dire غنخدموا le théorème de la convergence monotonie. Avec le théorème de la convergence monotonie, je تقول لك إلا كانت واحد la suite strictement croissante et majorée par un nombre, alors elle est convergente. وكاينه حاجه اخرى كتقول لك إلا كانت la suite UN est strictement décroissante et minorée par un nombre, في هذه الحاله تكون convergente. ملي كنقولوا convergente يعني لا ليميت ديالها كتساوي ليا ان نومبر، كتساوي ليا عدد. الغرض ديالنا هو نحسبوا لا ليميت سا ليميت. الا قلنا سا ليميت خصني ندير على بالي بلي هاد لا ليميت علاش كنقلبوا تتكون ان طون فيغ بلس لانفيني دائما ديال يو ان. هذا حيت الهدف ديال التمرين هو هذا، نوصلوا لهاد لا كيسيون. هاد لا كيسيون نوصلوا ليها، دزنا من هاد لي زيتاب كلهم باش الغرض ديالنا نحسبوا لا ليميت دو يو ان. هنا قلنا مونطري كو هادي اي كونفيرجونت سي كيفاش غنديروا ليها؟ كتقول لي اون هذا بسيطه، اون يو ان اي strictement croissante et majorée. ما ديرش انت هاد لا فلاش، كتبها اي ماجوري. اي ماجوري بشحال؟ اي ماجوري باغ 1 حيت كاينه هنا ماجوري باغ 1. ها هي فين هي ماجوري باغ 1. alors elle est convergente. صافي. هذا هو السؤال سي. بقى لينا لا ليميت دو ان طون فيغ بلس لانفيني دو او ان. هنا فين غنردو تاني البال، هذا مهم واساسي بزاف، خصنا نردو ليه البال باش نعرفوا كيفاش نحسبوا هاد لا ليميت لورسكون بارل دي زيكزيرسيس دو سو جون ديال هاد النوع اللي عندنا هنا. ليميت هاد تيقول لك في الدرس، تعطى لك في الدرس تيقول لك الليميت ديال يو ان راه ليميت لورسكو ان طون فيغ بلس لانفيني ديال يو ان راه هي نيت هي la résolution de l'équation f du x est moins x est égal à 0. Et il y a la solution de l'équation f du x moins x est égal à 0. يعني une seule solution وحده، يعني يقدر يخرجوا لي جوج ولكن كنختار انا وحده. اين وحده فيهم؟ هذيك الوحده اللي كتنتمي للانترفال 0 1 اللي كاينه في هذا الانترفال 0 1.
هي هذيك اللي كنختار اللي كاينه في الانترفال 0 ولكن قبل ما ندير هذه القضيه خصني الشروط. شنو هما الشروط؟ شنو 4 ديال الشروط. شنو الشرط الاول؟ خصني نقولوا بلي اف ضروري نكتب ليه هادو اف اي كونتينيو فين هنا فين خدامين اون 0 1 راه اف اي كونتينيو اون 0 1 بويسكي لي ديريفابل هادي راه الي ديريفابل دون ار. الا كان ديريفابل اون دون ار يعني كتكونتينيو دون ار حيت قلنا تو فونكسيون ديريفابل الي كونتينيو. وشنو اخر؟ غنشوفوا ليماج ديال هذا وحسبناه وقلنا انكلو هنا درناها حسبناها. كاينه حاجه اخرى شنو هي؟ تنقولوا بلي او ان خصنا نلقاو بلي او ان اي كونفيرجونت. وكاينه حاجه اخرى شنو هي؟ نقول لو بروميير تيرم هنا هو يو 0 اللي كيساوي 1 راه كينتمي له يو 0 اللي كيساوي 0 اللي كيساوي راه كينتمي لهاد لانترفال كاين هنا كينتمي ابارتيان ا 0 ا 0. يقدر نزيدو هادي نقول راه عندنا اون فونكسيون ليي عندنا اون سويت لي ا اون فونكسيون يو ان بلس 1 نقدر نزيدو هادي باش دو يو ان يعني كاين هذا وكاين هذا وكاين هذا وكاين هذا وكاين هذا. بغيت نقول ليه هادوك راه كاينين دونك تنجي تنقول ليه راه ليميت دو او ان راه هي نيت لا ريزوليوشن ou bien de l'équation f de x moins x est égal à 0 tel que x appartient à l'intervalle. Je كنقول ليه donc limite n tend vers plus l'infini ديال un équivalent à f de x moins x est égal à 0. وديجا درنا f de x moins x est égal à 0 ولقينا f de x est égal à 0 لقينا x ولقينا لي سوليسيون هنا اللي لقينا moins 1 هادي ديجا لقينا هاد لي سوليسيون لقيناهم في لا كيسيون بريسيدونت هنا بالضبط هنا لقيناهم هنا هاد لا كيسيون تنقول هنا دو limite de n tend vers plus l'infini ديال un est égal là كنختاروا هذا صافي. كنتمنى هادشي يكون واضح. يلا بسلام عليكم ان شاء الله نتلاقاو في لا بروشين فيديو.